السكر. سوسو وقعت السكر وهي بتعمل كيك. أنا؟ شو كذاب، شو كذاب، الله ما بيحب الكذاب. شو كذاب، شو كذاب، الله ما بيحب الكذاب. أقولكم شو صار معي هداك اليوم؟ كنت قاعدة برا عم بطلع عالشارع، شوفت واحد عم بلعب وبجنبه مر البايع، سرق من البسطة تفاحة وأنكره عن كذبه بدافع. قال له لعمو لا تكذب وغيرك اوعاك تخادع. شو.